القاضي. انا الله الله. بركزوا، الله يرحم الوالدين، ديروا لنا partage و abonnez وهنا. هاد السلعة مخلصة عندي انا ب 4 دراهم، داخله ب 94 وانا قلت له 4 دراهم. الله اكبر. شنو اللي بغا؟ الحمد لله. ريال مع 10 ريال. ربي يعطيك. يعني راه نقصوا شويه، الحمد لله. شويه. ما بقاش بحال النهار الاول 50 ريال. لا، القضية كت هي عندي الفلاح 5 دراهم بحال اخويا الغنامي حل. بسم الله الرحمن الرحيم. متابعين قناة هشام المكناسي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذه الإطلالة الجديدة من سوق الجملة للخضر والفواكه بمدينة مكناس ليوم السبت، آخر أيام الأسبوع، 28 في شهر 2 الموافق حنا الآن في 10 في شهر رمضان الكريم، تقبل الله منا ومنكم. ودائما وابدا لا يحلو الكلام الا بالصلاة والسلام على خير الورى والانام سيدنا محمد، فصلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لنا ليه like، واللي مازال ما اشترك معنا في القناة فمرجو الاشتراك، وفرجه ممتعه. اخويا يوسف، انا المليح الملاح والسكر الصابري. القزبره، المعدنوس، هذه الكرافس هذيك. 40 درهم عمارة. شحال دارت هذه الكرافس؟ 40 درهم. هز القبطه نشوفوا شحال فيها من قبطه هذيك. يا 20. 20 قبيطه، يعني 2 دراهم تقريبا. بزاف، هاد الحلال كطيح عليك 160. الله اكبر. والقرا القزبر والمعدنوس؟ قزبر ومعدنوس هذا خويا 35 35. 35 35، يعني هذه ب 10 فيها ب 350 ريال. اي. 350 350، يعني راه نقصوا شويه، الحمد لله. شويه. ما بقاش بحال النهار الاول 50 ريال. لا، القضية كتقاد شويه. غادا وكتهبط ان شاء الله، ايوا الحمد لله. ها المليحه هو كاين. الحمد لله. ها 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 7، ها 7 ب 8. 56، والحمد لله. الحمد لله. اللهم لك الحمد، اللهم يسر. قزبر المعدنوس ها هو طاح اليوم، قلنا 350، 35 ريال القبيطه، واللهم يسر اخويا عزيز. زوين. الله يجيب التيسير. الحمد لله يا ربي. الخص العادي خنشه فيها 20 حبه ب 100 درهم، معدل 5 دراهم. ها هي عند الفلاح 5 دراهم بحال اخويا الغنامي حل 5 دراهم اللوحيد، ها 5 دراهم عادي. هذا الخص العادي، ها هي خنشه فيها 20 حبه ب 100 درهم. هذيك بطافيه هذيك. بطافيه، بطافيه هذه راه 10 دراهم. الخص العادي 5 دراهم، وهذا المشوك 10 دراهم. هادو خوتنا اللي عاوش الراية، عواش مبروك اخوتي، يا الله اللهم يسير. شحال دارت بطاطا الحلوة اخويا؟ شحال؟ 5 دراهم، وكاينه المليحه حتى 7 6، واللهم يسير. 4 دراهم هذه. 80 كاينه. اللهم يسير. فيها التراب اخويا، كاينه يا شنو؟ عطيك الحلوة هي كل حلوة. هي كل حلوة. 80 ريال. 80، اللهم يسير. قولوا لك معنا شي بطاطا هذه راه مزيانه. ما تريقلش مع المعارضه، هادو راهم من حزب المعارضه. هذا عطيته 70، شنو عملت؟ هاد السلعة مخلصة عندي انا ب 4 دراهم، داخله ب 94 وانا قلت له 4 دراهم. الله اكبر. شنو اللي بغا؟ الحمد لله. ريال مع 10 ريال. ربي عطى ربي دا. ربي دا. هادشي اللي كاين. 60 وباعوا 160. التجارة هاد. هذه عاود. البيع والشراء هذا. خيزو داخل ب 60 باعوا 160. بيع والشراء هذا. الحمد لله. الحمد لله. اللهم بارك. شحال عطيتيه؟ 70. 70 ريال. تبارك الله، صافي هو هذاك الثمن ديالها 70. كاينه بطاطا كاينه في السوق. 70 باقي. دابا هو مسكين شراها غالية هذه واحد الشهر، شراها في الارض غالية، طاحت عليه ب 90 ريال، ها هو دابا تيبيعها ب 80 ريال. لا اله الا الله، هذا هو البيع والشراء هو هذا. الحمد لله. نمشيو عند بطاطا دائما عند المعلم سفيان، ها هو مول الشكاره، مول الشكاره. اشنو دارت اخويا سفيان هاد البطاطا؟ وليت انا تاجر. اللهم يسر. شحال دارت اخويا هادي؟ بعنا من 80. من 80، من 4 دراهم حتى 3 دراهم ونص. تبارك الله. مليح. مليح، واي واي، مليح البطاطا. فيها المويه. فيها. فيها، ماشي كلها. لا لا. ما بقاش الناس يبغاو المويه. موين فضل رمضان دابا. واللهم يسر اخويا رضوان. امين. الله يجيب التيسير اخويا. الفول خويا خوتي. الفول اخويا هشام. بخير اخويا. داير اخويا هشام مزيان. عندكم المليح اخويا. المليح ديال الفول اليوم. عندكم المليح تبارك الله. سوبر التموريه. ديما عبد اللعب المليح المليح. الدكالي وليتي معروف بالمليح اخويا. ديما المليح. لا ما كنتش معروف عاد بلاك باك بالمليح دابا. اللهم يسير. قال لك يعطيك الدلبيه يا الزبل. يلا. يا هشام ما بغاتش شي. المعلم اللهم يسير. راه تيزيدوا علينا. لا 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 الشيطان. تيغليو علينا. لا لا. هو الفرق ما بغاش. لا عبد الوهاب. عباد الله يعطيه ديالو غادي تضربوا. خويا كاينه جباله ب 10 دراهم. 10 دراهم. كاينه 180. كاينه 100 على حسب النوع ديالها. والفول اخويا؟ الفول كاينه 4 دراهم. 4 دراهم. والمليح راه هو خويا. اليوم الفول موجود. سول شوف. شفتو مليح. والمليح حتى موجود اليوم الفول تبارك الله 4 ديال الدراهم الفول. والجلبانه راه كاينه من 10 دراهم حتى ل 9 دراهم على حسب النوع ديالها، الربعينيه او لا الانجليزية. 10 9. هذه جلبانه. البربه حتى هي تيكون عليها واحد الاستهلاك في هذا الشهر المبارك. والله رخيصة الحمد لله، هي راه كتباع غير بالصندوق، الصندوق كامل. شحال دارت شي اخويا البربه اليوم؟ مليح البربه اخويا 70 درهم. 70 درهم الصندوق. اللهم يسر. 70 درهم الصندوق، والصندوق بحال الباطو. لا الصندوق عام. يعيش. اللي المسكين يعيش. تقريبا الكيلو بشحال؟ تقريبا اخويا 2 دراهم. 2 دراهم الكيلو، رخيصة تبارك الله. كلشي الحمد لله دابا غيبدا يطيح السلعات اللي موجودة. الصندوق بحال الباطو. السلعة مليحة تبارك الله. والله يسهل عليك اخويا شعب، الله يجيب تيسير. كوباسي هذا مول العودة اللي ديما تيقلب على الجودة. واسي جميلة كنزيدوا الفلوس. الله اكبر. كنزيدوا الفلوس باش ال clients يبقاو على خاطرهم. كتزيدهم الفلوس باش تجيب المليح. 50 كنزيدوا الفلوس في السلعة، راه كاينه السلعة بقل من هذا الثمن. ولكن كنزيدوا الفلوس باش الناس تاكل حبات نقية. هذا المليح 4 ديال الدراهم المليح. المليح تبارك الله ديال السلعة. زيد عشب. كوب اخويا كوب. هي كتخوى توفنا. شوفنا صوبه. اخويا يوسف انا المليح الملاح والسكر الصغير. انا السي هشام. انا. الله الله. الله يرحم الوالدين، ديروا لنا partage و abonnez وهانا وهانا هانا ولد عمي. الرطوبة الرطوبة والهشاشه عندها في الماء. اللهم يسر اللهم يسر. الحمد لله. هذه البلاصيانه اخويا، بلاصيانه مليحة هذه خويا. بخير اخويا، سير اخويا هانت. الله يحفظك سير. يلا مكناسي لاباس. قضيتي الغرض هنا اخويا؟ اهلا وسهلا. مرحبا بالزاكيطه. بالزاكيطه احنا سيدي خدامين. احنا خدامين اسيدي. الحمد لله الحمد لله. البراسيان السيد ماشي البراسيان السيد مزيان. البراسيان مليح. عند سفيان ديما كلشي مرحبا. الله ديما عند سفيان. ها واحد الدري ولدي مسكين ها هو. الله يسخر اخويا. شحال دار؟ شحال ديت هاد البراسيان؟ اخويا كاين 3 درهم. الله اكبر. اللهم يسر. يا غسل العود عمي. السي هشام. الله يحفظك اخويا. الله يرحم الوالدين. الله يحفظك. غسلوع مولا مولا. على يديها بلا فلوس ما صافيش هي. تصور فيها والو. يا ولد عمي الله يحفظك. والله يجيب لك تيسير اخويا الكنيس. الله يبارك فيك. بالنسبة للمطيشه راه قلناها في فيديوهات سابقه وقبل رمضان راه ما غيكونش فيها ارتفاع هاد السنة هذه، لان الخير الحمد لله موجود. مطيشه اليوم المليح المطيشه 120 درهم بمعدل 4 دراهم الكيلو بالجملة. المليح المطيشه دايرة 4 ديال الدراهم الكيلو. مطيشه الحمد لله راها موجودة، هذه هي المليحه. وكاينه هذه المحسنه اللي ما فيهاش النباته راه رخيصة، 80 درهم للصندوق، 90 درهم، تقريبا معدل 3 دراهم الكيلو، 2 دراهم و80. بالنسبة للسيد اللي قال لك خاصك تبقى تقول لنا مطيشه بالكيلو ماشي بالصندوق، هي هذه الاثمنه ديال الكيلو. ديليسيوز هذا، ديليسيوز royale هذا مليح تبارك الله اخويا. فريزات خويا امين الله يسهل عليك. خويا هشام الله يرحم الوالدين. اللهم يسر اخويا امين. سير الله يسهل عليك اخويا، الرجولة. سير اخويا الله يعاونك. مليح راسو. اللهم يسر. دخلت الكاميون هشام ديال بالعيش هذاك بالعيش. ها هو. ها برعيش. طبعا نشوف اخويا. تبارك الله عليك. بصله مليحة ديال ديو. القشرة فيها شوف باش تعرفوا دابا شي ثلاثة القشرات ولا اربعة كاين اللي غير كدير لها هكا كتقشر. هادو تبارك الله كيقعدوا هادو وقيلات بيو خايب. كيكو. مليح. مليحة. شحال دارت اليوم الثمن؟ خويا كيقول 170. 170. درهم ونص. 170 هذا هو اللي كاين. لكن هذه بعدا مليحة ما فيهاش الزيت. ما كاينش déchets فيها. مليحة. ديال كيكو. اللهم بارك. 8 دراهم ونص مليحة. مولاها مسكين الله يسخر له. 156 في موضعتها قسما بالله الا 156. إيه. البركة وصافي ياك. والحمد لله. احسن من الكلاس. واش غدير الطوموبيل بعدا تخدم طوموبيل. يا خويا الله يسهل عليك. الله يحفظك خويا. الله يسهل لك اخويا الله يسهل لك. كل عشية. الله يسهل. شكرا. انا برعيش نعاون الدري راه عندنا. بالنسبة للحامض اليوم غنصوروا غير الحامض ديال الغرب اللي الثمن ديالو منخفض. هذا راه داير 2 دراهم ونص. الحامض ديال الغرب ديال الخناشي كيكون شوية حرش، الثمن ديالو تيكون شوية طايح، كاين 3 دراهم كاين 2 دراهم ونص. الحامض ديال اكادير وديال بني ملال اللي فيهم واحد الجودة ممتازة راه كاين حتى 4 دراهم، 4 دراهم ونص. هذا هو الثمن ديال الحامض. نبداو بالفواكه، قلنا نبداو بالفريز. هذه احسن انواع ديال الفريز، هذا الاسم ديالها صابرينا، 15 درهم دارت بالجملة اليوم. هذه احسن انواع الفريزيه، هذه صابرينا 15 درهم. وهذا ديال ال boîte فيه 8 د الحبات 60 درهم، حتى هو صابرينا 60 درهم فيها 8. عندنا المير والميرتي 15 15 حتى 13 13. المير الميرتي. دي بالنسبة للفواكه هذا النهار هذا. بالنسبة ل l'avocat راه ما مقاداش، كاينه l'avocat د l'export، كاينه l'avocat د المغرب. l'avocat راه كتبدا من هذه 22 ديال المغرب، ديال المغرب 22 درهم طيبة. وكاينه المليحه راه دايرة 32 درهم، هذه رخيصة شوية الجودة ناقصه فيها، داكشي علاش دايرة 22 درهم. وكاينه المليحه 32 درهم. بالنسبة للتفاح البلدان كي تنشوفوا 12 درهم، 11 درهم ونص. كاين البلدان كي ديليسيوز، هذا ديليسيوز ها هو مليح تبارك الله، حتى هو 12 11 درهم ونص، 11. التفاح كيختلف الثمن ديالو. هذا التفاح ديال l'export اللي كيجي من برا، تفاح كي تشوفوه مليح فيه المنظر والماكله راه ما كاين ما احسن من ديال بلادنا. هذا راه داير 25 درهم. الاناناس كذلك حتى هو غالي 25 درهم. الفواكه راه قلناها دائما غالية، الفواكه الاستوائيه. نقاص روشه كذلك حتى هو داير 25 درهم. الفواكه تقريبا 30 درهم، 25 درهم، 30 درهم، 25 درهم. هذه هي المركز ديال الفواكه كاملة. كي اللي كنشوفوا ال mangue داير 35 درهم، الكرتونه كاملة ب 4800، 240 درهم، فيها 4 كيلو.